عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشتوني جدا. موضوع فيديو النهاردة مهم جدا جدا جدا، وهو الموضوع باين من عنوانه. وفيديو النهاردة هيكون طويل شوية، وهو مش هنعمل فيه حاجة، بل هيكون بس شرح لبعض حاجات انا عاملاها، وصفات انا عاملاها وماشية عليها، وهي دي اللي ظبطت طبعا بشرتي بنسبة 90%. والعشرة التانيين هطلع واقولها لكم لايف، او هطلع بفيديو وهقول لكم طبعا استخدامات الديرمارول، وهي دي بعد ما هخلص الجلسات بتاعتي خالص هقول لكم النسبة اللي هي ان شاء الله، اللي انا متأكدة ان انا هوصل لها، اللي هي نسبة 100%. ان شاء الله هعمل لكم فيديو عن الديرما رولر. دي اول حاجة انا بستخدمها وبعمل بيها جلسات ومنتظمة عليها، والنتيجة مريحاني ومبسوطة منها جدا جدا. عايزه اقول لكم ان البوكس ده هو اولا البوكس ده من انشائي انا، وده غير ان هو من انشائي انا بعتبره كنز من كنوزي. انا ما اقدرش استغنى عن البوكس ده نهائي. حاجه كده يعني كانهم ولادي هو اللي فيه. هنيجي بقى نتكلم عن حاجه حاجه في البوكس. ايه هي حاجه حاجه؟ عندكم العلبة دي انا كنت اتكلمت عنها وشرحت لكم هي جواها ايه. هي جواها كلينكس او مناديل او قطن. القطن دوت انا بستخدمه للهالات السوداء او كوقاية من الهالات السوداء، وانا ان شاء الله عامله لكم فيديو بيه وشرح تفصيلي عن كل حاجة تخص اللي جوه العلبة دي. دي حاجة بقى هتكلم عنها، وهو اللوشن العطري. اللوشن العطري ده عبارة عن ايه؟ ده عبارة عن زيت بيبي جونسون عادي جدا. وانا ما بحبش ريحة زيت بيبي جونسون، فكل اللي انا عملته جبت زيت، رحت عند اي حد اللي هم بيركبوا برفانات، وجبت زيت خام بريحة معينة، بريحة المسك او ريحة العنبر او اي ريحة معينة انتي بتفضليها. بتقولي له انا عايزه زيت خام، وبعدين بتحطيها في الزيت اللي هو البيبي جونسون ده زي ما انتم شايفين، وبتستخدميها على جسمك بعد الشاور، على جسمك كله. عايزه اقولك ان ما ينفعش اصلا بنت ما يكونش عندها الاختراع دوت. بيخلي ريحه الجسم طول اليوم، من اول ما يعني بتخلصي الشاور بتاعك لحد ما بتيجي تاخدي الشاور تاني مرة، ريحة جسمك بتفضل زي ما هي، وبتبقى بتحسي بانتعاش فظيع جدا جدا. بجد الاختراع دوت ما ينفعش تفوتوه، ولازم لازم تجربوه. تاني حاجة هتكلم عنها وهو الورد، اللي هي مية الورد. دي مية ورد خام، انا جايباها من عند العطار عادي جدا، ومفضياها في ازازة بيبي جونسون زي ما انتم شايفين. انا بحب قوي الازاز بتاعت بيبي جونسون دي، صغننة كده، فبحسها انها بتقضي الغرض معايا. وده طبعا جليسرين، ده غني عن التعريف كلنا عارفينه. برضو حطاها في ازازة بيبي جونسون. ازازة الجليسرين شكلها مش لطيف وما بتعجبنيش، ففضيتها في الازازة دي. انا بحب احلي شكل الحاجة بتاعتي وانا بستخدمها، عشان نفسي تتفتح عليها وانا بستخدمها بصراحة. هنيجي بقى للي هو ده الفيكس بلس. الفيكس بلس دوت انا عملته، وان شاء الله هنزل لكم فيديو كامل بيه. وهو مش بالظبط فيكس بلس، هو مجموعة حاجات كده واو. انا بعتبرها ما اقدرش استغنى عنها، سواء بره البيت او في البيت او في اي حتة. ده ما بيخرجش من شنطتي نهائي. تاني حاجة هتكلم عنها وهو جل امتنان الوفيرا بالصبار. جل امتنان الوفيرا بالصبار عامل ضجة كبيرة جدا مع ناس كتير، وناس كتير بتستخدمه كبديل للبرايمر. هو كويس جدا طبعا كبديل للبرايمر لو استخدام يومي. لو انتي كل يوم بتنزلي شغلك وبتحطي ميك اب، فافضل ان انتي تستخدمي جل الوفيرا من امتنان بدل ما تحطي كل يوم برايمر، لان البرايمر اصلا كتر استخدامه هو بيقفلك مسام البشرة، بس كتر استخدامه بيوسعلك مسام البشرة وبيعملك بثور سودا وبثور بيضة، بيدمر لنا الدنيا. فانا طبعا بنصح ان انتي تستخدمي جل الوفيرا من امتنان. طب جل الوفيرا من امتنان ايه هي الفوائد بتاعته؟ ليه فوائد كتير جدا، ومن اهمها ان هو
بيساعد على قفل مسام البشرة، وزائد ان هو مرطب طبيعي، وبيعالج الهالات السوداء، وبيعالج الغمقان في البشرة، وبيعمل حاجات كتير جدا. بس انا حاسة ان النتيجة بتاعته مش مرضية بنسبة 100%. يعني لو انا هتكلم عن النتيجة بتاعته، هتكلم ان نتيجته تقريبا بنسبة 60%، ومحتاجة صبر كتير قوي، ونتيجة بتاعتها يعني بتظهر بعد فترة حاجة بسيطة. زيت اللوز الحلو طبعا احنا عارفين استخداماته، ومش هحرق طبعا استخداماته ايه هو، بس برضو نفس الزيت امتنان، نفس جل امتنان، برضو بيعالج الهالات السوداء وعلامات تمدد الجلد والنمش والكلف وحاجات كتير جدا، ونفسه هو زيت جوز الهند. دي برضو الزيوت، انا الغرض من زيت جوز الهند وزيت اللوز الحلو انا ما بستخدمهمش غير في ميكسات مش اكتر. هنيجي بقى مية الورد. مية الورد دي اللي هي انا كنت جايباها من الصيدلية او من اي حد بتاع منظفات، اللي هم بيبيعوا الاريال والحاجات دي. هتجيبي من عنده مية الورد دي، انا بستخدمها احيانا بدال التونر. لو انا مثلا مش عندي تونر او ناسيه التونر ودي معايا في الشنطه بتاعتي وناسياه، ممكن استخدمها بدال التونر، لان اوريدي ميه الورد هي المفروض ان هي قابض للمسام وبتقفل مسام البشره، بتعمل نفس وظايف التونر بالظبط. طيب ايه الفرق بين ميه الورد دي وميه الورد دي؟ مية الورد دي انا بحس ان هي بيبقوا حاطين فيها حاجة زي بتعمل رغوة زي الصابون، فانا بعتبر ان دي نتيجتها في ان انتي بتستخدميها كتونر، بعتبر ان دي نتيجتها بتبقى احسن شوية، رغم ان انا بحب دي اكتر لان دي طبيعية اكتر، ودي انا بستفيد منها اكتر، وبحس ان هي يعني ماشية مع بشرتي طبعا اكتر من دي انا كنت جايباها من العطار، هي كانت ازازة كبيرة وانا فضيتها زي ما قلت لكم في الازازة الصغيرة دي. نيجي بقى للحاجة بقى اللي انا مش بعشقها، يعني انا ما اقدرش استغنى عن العلبة دي. والعلبة دي مش عارفة اقول لكم العلبة دي فيها ايه. العلبة دي فيها فيل. العلبة دي يا بنات عاملة فيها ميكس اختراع. الميكس ده انا ما بستغناش عنه نهائي. الميكس ده انا بقالي تقريبا 3 اسابيع ماشية عليه، ولو تاخدوا بالكم انا بقالي فترة ما بطلعش فيديو لايف، او ما بطلعش فيديو عموما تسجيلي، لان انا بقالي فترة كبيرة جدا، بقالي تقريبا 3 اسابيع منع اي كيماوي احطه على بشرتي زي الميك اب او البي بي كريم او اي حاجة احطها على بشرتي. ما بستخدمش غير كلها المنتجات اللي انتوا شايفينها دي، وكلها منتجات طبيعية فقط، اكتر من ان لو انا بشرتي التهبت او في اي حاجة بحط عليها مرهم او اي حاجة بتهدي تهيجات الجلد. غير كده انا ما بستخدمش. عشان بقى ما اطولش عليكم، لاني عارفة ان الفضول بيطاردكم ان انتوا تعرفوا العلبة دي فيها ايه، انا هقول لكم حالا العلبة دي فيها ايه. العلبة دي فيها حاجة كده العشق بتاعي اللي هو زبدة الشاي. طيب زبدة الشاي انا مش مستخدمة زبدة الشاي بس في البوكس ده علشان انا بقول لكم ده اختراع وي وي وي، لا هي دي مش زبدة شاي بس، ده خليط من زبدة الشاي على زيت اللوز الحلو على زيت جوز الهند على فيتامينز اي. كل ده انا عاملاه في زيت الشاي، وبستخدمه كل يوم قبل ما بنام، وبستخدمه الصبح اول ما بصحى. عايزه اقول لكم فرق معايا جدا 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 فوق ما تتخيلوا، لان كل المكونات اللي انا حطاها على بعض هي بتعمل نفس النتيجه، ولما بتتجانس مع بعض بتزود النتيجه وبتخليها تظهر اكتر وتعمل نتيجه اسرع. طيب ايه فوائد الحاجه دي او الاختراع ده؟ اول حاجه بيعالج بثور البشره. تاني حاجة بيتعالج تمدد الجلد. عايزة اقول لكم اختراع في علاج تمدد الجلد، بتجدد شباب البشرة بطريقة فظيعة، وبتخلي البشرة ناعمة ونضرة زي بشرة الأطفال بالظبط. بتعالج الهالات السوداء وندبات الجلد. بتمنع التجاعيد من البشرة. بتوحد لون البشرة.
بتقضي على البقع الداكنة والكلف، بتقضي على احنا قلنا الهالات السوداء و... يعني ده زائد ان فيتامين اي اللي انا حطاه بيمنع الاكسدة، وانا بعتبره كمان كمادة حافظة، اللي هو بيحفظ الحاجة علشان ما تبوظش. مادة حافظة طبيعية. كل اللي انتوا شايفينه قدامكم دول كلها مكونات طبيعية 100%، ما فيهاش اي حاجة داخل فيها كيميكال او اي حاجة داخل فيها كيماوي. يمكن هو ده بس مش اكتر، وانا مستبعداه الفترة دي علشان انا زي ما قلت لكم انا ماشية على جلسات الديرمارولر. طبعا انا بقى عملت دي ازاي. هي زبدة الشاي بتيجي عبارة عن مكعب كده شكله بيبقى غريب، وده كان بوكس اصلا عندي كان فاضي، فانا استغليته في ان انا احطه فيها زبدة الشاي. طيب زبدة الشاي يا بنات انا ما بعرضهاش للسخونة مباشرة خالص، ما ينفعش طبعا علشان ما تبصش. كل اللي انا بعمله بجيب زي طبق او صينية وبحطها، وبعدين بتبقى فيها في مية مغلية، وبعدين بحط فيها زبدة الشاي وبسيبها بتسيح مع نفسها خالص جدا. وبعد ما بتسيح بروح حاطه مقدار زيت اللوز سوري زيت اللوز زائد زيت جوز الهند. ما تنسوش طبعا ان زيت اللوز هو زيت لوز حلو زي ما انتم شايفين. الزيوت دي هتلاقوها عند العطار. وزبدة الشاي انا هنزل لكم لينك المدام اللي انا اتعاملت معاها اللي اشتريتها منها. وطبعا فيتامين اي. كل المكونات دي هحطها عليها اول ما بتسيح، بعد ما حطيتها في بخار المية بحطها عليها وبعدين بقلبها كويس جدا جدا، وببدأ استخدمها عادي جدا. سبب من اسباب اللي خلاني استخدم زيت جوز الهند وزيت اللوز الحلو ان انا ما حبيتش ريحتها ما عجبتنيش، فقلت ان انا استخدم الزيوت دي، ريحتها بقت حلوة جدا جدا وانا مبسوطة منها جدا. طيب انا هستخدم ازاي زبدة الشاي والخليط السحري اللي انا عاملاه ده؟ قبل ما بنام بغسل وشي كويس جدا وبستخدمها، باخد قطعة منها او حتة منها بنفس حجم الحمصاية او بنفس حجم العدس كده، وبحطها على وشي وبوزعها على وشي بلطف طبعا. وانا بدهن بشرتي بدهن بحركة دائرية بالراحة جدا، او بدهن باتجاه واحد اللي هو لبره. نفس الكلام تحت العين. خدوا بالكم تحت العين ما ينفعش ان انا ادعك عيني رايح جاي كده بالطريقة دي، غلط جدا. المفروض ان انتي بتاخديها مرة واحدة رايح بس، ما بترجعيش تاني علشان ما تعمليش كرمشة تحت العين وتعجزي بسرعة والكلام ده كله. خدوا بالكم في تفاصيل وحاجات بسيطة جدا احنا ما بناخدش بالنا منها، وهي دي اللي بتأذينا وهي دي اللي بتضرنا. طبعا ما اقولش ان انا كل ما هكتر من زبدة الشاي او من الحاجات دي على وشي واحط منها كتير كده انا هخف بسرعة، او لو عندي مشكلة في وشي هتقل بسرعة خالص. كل شيء لما بيزيد عن حده دايما دايما بيقلب ضده. كلام دوت يعني كلام ابائنا واجدادنا وكلام الناس العظماء الكبار، فخدوا بالكم من الموضوع ده. هتستخدمي زبدة الشاي يوميا قبل ما بتنامي، بتحطيها على بشرتك بعد ما بتنضفيها، وبتستخدمي التونر وبتنضفي بشرتك كويس جدا. بتستخدمي زبدة الشاي وبتدهنيها زي ما قلتلك. وطبعا ممكن تستخدميها الصبح اول ما بتصحي من النوم، بس ما ينفعش اغسل بشرتي اول ما بصحى من النوم، لان البشرة بيكون فيها افرازات. الافرازات دي المفروض ان ربنا سبحانه وتعالى انعم علينا بان هو يخلي البشرة تفرز لنا افرازات. الافرازات دي بتساعد على نضارة البشرة، وبتكون داخل فيها الكولاجين، والكولاجين هو اللي بيجدد نشاط وحيوية البشرة. فانتي اول ما تصحي من النوم حاولي ان انتي تستني نص ساعة، خدي الشاي بتاعك وبعد كده ابدأي اغسلي وشك واعملي الروتين اليومي بتاعك عادي جدا. ان شاء الله هنزل لكم فيديو بالروتين اليومي اللي المفروض تمشوا عليه علشان بشرتكم تبقى صافية ما فيهاش اي عيوب، وما تتكسفيش ان انتي تنزلي من غير ميك اب ومن غير اي حاجة، واللي يشوفك يستغرب من نضارة بشرتك المفاجئة. وهو ده كان توتال فيديو النهاردة، وبعتذر لو كنت طولت عليكم، واتمنى الفيديو يعجبكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايكس وشير وسبسكرايب، واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله، وهتوحشوني جدا.
باي باي.